على رسوله الكريم، شاكرا لجامعة تمامس كلية الآداب واللغات قسم اللغة العربية وأيضا المخبرين على تنظيم لهذا الملتقى الذي ربما يتناول أدب إيموها الذي أسال الكثير من الأقلام، ولا تزال أقلام أبنائه لم تسيب بعد. بدءا بمجتمع إيموها، إن مجتمع إيموها بكل قيمه الحضارية التي تورثناها جيلا من بعد جيل، والتي تعلمنا منها كيف نحترم المكانة الاجتماعية بأعمق في منظومتنا الحياتية، جعلتنا نعتبر كل ما يصدر من شيوخنا تشريعا وقانونا، وذلك ما جعل غيرنا من المجتمعات تحترم منظومتنا الحياتية. ودائما أتحدث بصيغة الجمع عندما أتحدث عن أماها، كونني لا أستطيع أن أكون حياديا عن مجتمع ترعرعت بين ظهرانه، تعلمت منه الكثير، فكانت كل أسماء آبائي وأسماء أمهاتي هي أسماء إيموهاغية. ما يتعلق بالحكايات والقصص الخلفية فهي كثيرة، تبدأ بعضها بقصص النشأة. عندما نتحدث عن قصص النشأة البحث طويل، سوف أتحدث بشكل مختصر. عندما نتحدث عن قصص النشأة هناك يعني العديد من القصص متعلقة بالفن، متعلقة بالحكايات، أسطورة البدء أو أسطورة النشأة لتيفينا، أسطورة النشأة لتندي، أسطورة النشأة للجاقمي. كل هذه هي عبارة عن قصص وحكايات فيها شيء من الخرافة وفيها شيء من الخيال وفيها أشياء أخرى. من العبارات التي وجدتها يعني عندما أتحدث دائما عن التدوين، أماها صحيح دون لكنه لم يدون على الورق في أسطورة النشأة التي تتحدث، وهي كثيرة، قضية نشأة تيفينا، سواء تلك المتحدثة التي تتحدث عن فاطمة ولد أوغانيس التي تحدثت تلك الأسطورة عن أشياء كثيرة، منها ما هو اجتماعي ومنها ما هو متعلق بأسطورة النشأة في نشأتها، على اعتبار أنه نص موجود يتحدث عنه الكثير. كلما سألته كيف تتعلم، تماهق عليك أن تتعلم هذا المقطع لتتعلمه، ولكن في النص هناك شيء آخر. عندما يتحدث لك عن المهر تاجالت النيت، عندما يتحدث لك عن 17 حصانا، عندما يتحدث لك عن هذه الأشياء، ويتحدث عن حياة اجتماعية كانت قائمة مبنية على أشياء ربما لا يستطيع أن ينتبه إليها الكثير. بالنسبة للإشارة التي ربما قد فندها أيضا أحد الباحثين وهو عمر الأنصاري، عندما قال أن إيموها قد كتبوا ولديهم مكتبة مخفية في أغدز، هذه المكتبة لا يعرفها إلا كبار السن، هذه المكتبة مموهة بعبارات، هذه مربوطة حتى بأسطورة النشأة التي تتحدث عن أماملا عندما أراد أن يتواصل مع عشيقته، البعض يقول باتا والبعض يقول سالة. هناك تعدد في الرواية أنه أنشأ ما يسمى بهذه الرموز ليتواصل معها بواسطة الرموز، بعد ذلك تحولت هذه الرموز إلى أبجدية تيفينا. بالنسبة لمجتمعنا خاصة نتحدث عن أسطورة معينة التي سوف أتخذها نموذجا لأتحدث عنها في هذه المداخلة، وهي أسطورة كيلهسوف، أو علاقة مجتمع إيموها بالجن، علاقة مجتمع إيموها بكيلهسوف. لدينا في أهجر هنا العديد من القصص والعديد من الأساطير، منها أسطورة إيليه نانلا أو أسطورة واد الحناء. أسطورة واد الحناء يعني تقول هذه الأسطورة أنه في واد الحناء بتجيت نبي بمنطقة فديس، أنه كان هناك يتجول أحد رجال إيموها في السفح، يعني رأى 3 جنيات يقومون بتسريح شعورهن، وكان هو يمتطي حصانا. عندما رآهن قال يجب أن أصطاد واحدة منهن ليتخذها جوزا لي، وبدأ يطاردهن. عندما بدأ مطاردة هذه النساء من الجن لم يستطع الإمساك بهن، فتفطن إلى حيلة، فرأى أن شعورهن طويلة جدا، فقال يجب أن أدهس بحصاني على شعر إحداهن لتتوقف. المرأة يعني عندما تمسك الشعر فقد
وجدت نقطة الضعف التي يمكن أن تستطيع أن تعتمد عليها، فهذا ما فعل، فاصطاد إحداهن وأخذها معه، لكنها رفضت أن تتكلم. هذه المرأة عندما أخذها رفضت أن تتكلم معه، ولكن بالإيماءات والإشارات قال أنها وافقت أن ترتبط به، فارتبطت به. فذهب يقال في الأسطورة التي حكاها لنا أحد شيوخنا وهو علي تكار، قال أنها ذهب إلى الفقي أو الطالب كما نقولوا، وقال له يعني يجب أن تعقد عليها، ولكن سأوصيك يعني بعض الأشياء لا تقوم بها، هذه الأشياء لا تقوم بها، إذا قمت بها سوف يتحول كل شيء إلى أنك لم تجدها أصلا. وفي كل قصص الجن نجد كل القصص أنك يلتقي الإنسان أمامها بالجن، تكون هناك ما يربطه به، ولكن عندما يقوم بشيء يعني يضر بالجن يتحول كل شيء إلى سعف. وهذا أيضا إشارة إلى أن الأسطورة تتحدث عن السعف، معنى أن المجتمع موجود وبه الكثير من الناخل، لم يتحدث عن عشبة أخرى، لم يقل آفز، لم يقل أي شيء، قال سعف. وهذا أن المجتمع لديه تمر، حتى في ما يسمى بحجر، ما يسمى بكدية الجنون، أو عندما يتحدثون عنها يقولون أنه يجدون آثار لنواة التمر وهذه الأشياء. أعود إلى هذه القصة، قصة المرأة لما تزوج بها أنجب منها 3 أولاد، ولكنها رفضت أن تتحدث معه، لكنه هو بقي مصرا على أنه لا يجب أن تكون هذه أنا مرتبط بها ولا تتحدث معي ولا كذا. فذهب للفقه مرة أخرى فقال له: عليك أن تتظاهر بأنك سوف تذبح أحد الأبناء، عليك أن تخضعه وتريها بأنك سوف تذبح أحد الأبناء. فعندما أراد أن يفعل ذلك بدأت تكلمه، قالت: لا تفعل، سوف أتكلم معك. ولكن قالت له: لدي نصائح لك. قالت له: أنا أبنائي لا ينامون في المكان الذي به الأوساخ، ولا يأكلون الأكل الذي كان يعني مقيما، يعني بايت كما نقول، الصباح كما نقول، وأيضا لا يشربون ما تبقى من ما يسمى في القربة، يعني آخر الماء الموجود في القربة لا يشربونه. يعني تحترم هذه القواعد بيني وبينك وبيني وبين أبنائي، سوف أتحدث. قال له: موافق. فذهب أيضا إلى الفقه وسأله هذا ما قالت له. قال له: سوف أعطيك نصيحة، لا يجب مهما حدث بينكما من خلاف لا يجب أن ترفع التراب وترميه في وجهها. فقال له: حسنا، هذه النصيحة الرابعة. فذهب بنصيحته لكي يستطيع ربما أن يعيش معها. قال: عاش معها مدة سنوات، ولكنه حدث أنه سهوا تشاجر وبدأ يتكلم معها، فرفع التراب في وجهها ورماه في وجهها، فاختفى كل شيء تحول إلى نخيل، الأولاد والمرأة وكل شيء. هكذا دائما 3 أو 4 قصص للجن نهاياتها تقريبا بهذا الشكل تقريبا. وختاما سوف حتى لا أطيل عليكم لأن البحث طويل جدا، ختاما سوف أشير فقط لبعض الأساطير الطفيفة، وهي ما يتعلق ببعض الأساطير تعود إلى التسميات، هي أسطورة التسمية التي أثارت الكثير من الحبر. في أصل التسمية في تمنغست، وهل هي تمنغست؟ هل هي تامنغست؟ هل هي تامنغست؟ هذا الخطأ الشائع الذي للأسف لا تزال بعض الإدارات وبعض المراسلات وبعض الذين ينطقون يصرون على هذه التسمية، وبعض الذين يتحدثون أنهم من رواد البحث أنها قد تحورت من اسم بسبب الفرنسيين وبسبب كذا وبسبب كذا. إذن تا منغست تنسب إلى إيمنغسة، فمفردها الذكر منها آمنغسة والأنثى منها تامنغسات. إذا لم تستطيع أن تنطقها تكتب تامنغسات وتنطق تامنغسات لكي يرتفع اللبس. يجب أن خاصة في مجال البحث والدراسات حتى لا يحدث تضارب، خاصة
دكاترتنا في الجامعة يجب أن نوحد هذا الاسم ونسميها تمنغست، نكتبها بالإنجليزية تمنغست، بتيفينا تمنغست، أيضا بالفرنسية تمنغست، وينتهي هذا الإشكال لأن تمنغست ينسب إلى أمنغسة إمنغسة، وهم أيضا جاءوا إلى الأهجار ولم يدعهم الأهجار يغادرونهم كما تحدث الدكتور بكاتي عن هذا الأمر. إذا تحدثتكم عن قصة ديهنا لله والحناء. هذا من خلال هذا انتهى ربما ما أشرت إليه، والبحث طويل جدا بإمكانكم أن تعودوا إليه في أعمال الملتقى. وأعذروني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.